مرحبا، كيفكن؟ شو اخباركن؟ ورجعت لكم اليوم بوصفة فطور صحية ولذيذة و keto diet، وبتشتغل كمان low carb. الوصفة كتير كتير سهلة، والنساء العاملات او يلي عامل diet وبده يعمل وجبة صحية وضاق خلقه وطلعت روحه من البيض، جربوا هاي الوصفة وادعوا لي. وجبة مشبعة ولذيذة وسهلة. بنحتاج ل100 جرام من اللبن اليوناني. طبعا هذا اللبن اليوناني اللي انا استخدمته موجود بكل المولات الألمانية، واللي بغير ألمانيا بيكون مكتوب على العلبة لبن يوناني 10% دسم. زيتون أسود، ربع خيارة يعني حوالي 50 جرام، معلقة سمسم، بذور القاطونة، طبعا السمسم بيكون محمص، بذور القاطونة حوالي تقريبا يعني أقل من معلقة كبيرة بشوي، معلقة كبيرة بذور اليقطين، حبة البركة معلقة صغيرة، بذور دوار الشمس، بذور الشيا وبذور الكتان معلقة صغيرة من كل نوع وبس. هلأ السعرات هي حوالي 650 سعرة، وال carb 11%، الدسم 76%، البروتين 13. طبعا هي وجبة فطور، يعني انتو رح تعدلوا هي النسب خلال وجبة الغداء، يعني رح تاكلوا دجاج، حتاكلوا سلطة، فرح تتعدل النسب، فلا تخافوا منها لانه حتضلوا انتو كيتو. وبالنسبة للسعرات فبال keto diet نحن ما بناكل هم السعرات، وانما بناكل هم النوعية اللي نحن عم ناكلها. طبعا هلأ حطيت انا اللبن والخيار، الخيارة مقشرتها مثل ما قلت لكم حوالي ربع خيارة صغيرة او نص خيارة يعني 50 جرام. بعدين بحط كل البذور اللي عندي. طبعا بذور الكتان، الرجال ممكن يلغوها، ممكن يخلوها اللي بدكم اياه، اذا بتخافوا منها الغوها اللي بدكم اياه يعني. واي نوع من هدول البذور انتم ما بتفضلوه، ما له متواجد عفوا عنكم، فما في اي مشكلة ممكن تلغوه. حطيتهم كلياتهم، خلطتهم منيح. طبعا نسيت الملح، رح احط كمان 1 جرام من ملح الهيمالايا وارجع اخلطهم مرة تانية مع بعض. بعدين رح اقطع حوالي 5 حبات زيتون. طبعا الزيتون انتو شايفينه انا عندي الحبة صغيرة، حوالي 5 حبات مو اكتر، لا تكتروا، يعني 5 حبات بكفي وبتطلع النسبة تمام، الدسم والبروتين وكل شي تمام. ومعلقة صغيرة معلقة الشاي زيت زيتون بس، كمان هي ممكن تلغوها ولكن يفضل تخلوها مشان نعدل الدسم. وبس صارت عندي الوجبة جاهزة. طبعا الوجبة جدا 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 مشبعة، فأنا هاي الزبدية أكلتها أنا وشخص تاني، ما حسنت إني كملها كلياتها، ولما بكون أنا بالشغل فباكلها على مرتين. تمام، فانتو إذا بتحبوا ممكن تعملوا نص الكمية وممكن تعملوها على يومين اللي بدكم إياه. وصحتين وهنا. طبعا إذا عجبتكم الوصفة لا تنسوني من ال like وال share للفيديو والاشتراك بالقناة. بحبكم كتير وبشوفكم بالوجبة الصحية اللي بعدها. Bye bye.